شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم فيديو انه راح انطيكم كودات، بس يعني نص موجودات يعني اكيد باليوتيوب، فيلا نبلش. بس راح انطيكم اياها مخربطة، يعني ما اقول لكم اياها الشعر او ما اعرف. الفيس 12201118000. الشعر 12553355 411. السيف 7791297852. دا الأرقام يعني سريع. القبعة 12337916664. الشورت ملابس 657-205-2446. Guys، البيجامة راح اسوي لكم اشارة عليها لان هي ما مبينة، ادري ما مبينة هواي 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 هواي. البيجامة واحد، انتوا خذوا screenshot، تمام. الكود الثاني هذا كود الشعر، تمام، والجذال اخذوا screenshot. الكود القلة الثانية، راح ننتقل إلى البشرة السمراء. هذا الكود الوجه، وهاي القبعة مال الورود. إذا ما عجبتكم لا تاخذوها، مو لازم. طبعا ما أعرف هاي اللي جتي كأنها لون وردي، بس ما أعرف شنو اسمها، وهذا كودها موجود. اللبس الجفين مال ايد، ما أعرف شنو اسمه بس سميته الجفين مال ايد. الكود الثالث والأخير طبعا الشعر، القذلة، هم القذلة بس هاي شوي ما مبينة. القبعة، الوجه، وأيضا انتقلنا إلى البشرة السمراء. السماعات اللي تشك تشك. اللبس، النظارات، وبس. أتمنى يعجبكم الكودات، لا تنسوا ال like وال share وال subscribe. Bye.